Guys، شفت وحده عم تشتري شكلها من عند ديور، شكلها كتير حلوه، مهضومه، مبين عليها. ان شاء الله يمشي الحال. Hi، كان عم تحكي على التليفون. Hi، sorry، hi. Hi. معك سمير هاشم من page دكتور Beauty. حدا عم يحكيني، لحظة. أنا صورت لك الجديد وبعثت لك إياهم، مش عم بحكيكي بعد. Sorry، قطعتك عن التليفون. Hi. Hi، كيفك؟ تمام؟ Ça va. معك سمير هاشم من page دكتور Beauty. أهلا. بدي اقول لك اسم الله شو سر جمالك، لفتي لي نظري وهيك شكلك عم تشتري شيء او عم بتاع. بهتم بحالي وبغني. Wow guys، صوتها كثير حلو مبين عليها. طيب، فيك تسمعينا شيء؟ من وحي المناسبة. اكيد. Il venait d'avoir 18 ans. Il était beau comme un enfant, fort comme un homme. Guys، خطيرة، رهيبة. ما بدي اسالك شيء، عاملة شيء عمليات تجميل او بوتوكس او فيلر؟ إيه. شو عاملة، فينا نعرف؟ منخاري مرتين. Wow. أول مرة ما زبط، رجعت عملته مرة. بس guys، كثير حلو منخارة. طيب، فيني اعرف ال price قد ايه بس؟ يمكن أول مرة 1005، ثاني مرة 2000. ما صلحتي. والبوتوكس قد ايه؟ كل مرة حسب ما تقريبا ال price؟ شيء 300، 400. Wow، كثير كثير رهيبة. بقى بدي اسالك شيء، انت مع عمليات التجميل ولا ضد؟ وشو بتعطيك نصيحة لكل امرأة لتحافظ على جمالها مثلك؟ لا، أنا مع عمليات التجميل بس ضمن الحدود، إنه ما يغيروا وجههم. Okay، وشو بتعطي نصيحة؟ نصيحة إنه مش كل شيء موضة يتبعوا، مثلا مثل ال jawline، في ناس كتير ما بيلبق لهم بس عاملين مثلا. حبيبة قلبي، بدي لك thank you كثير لك. ميرسي صوتك كثير إلك. حلو. Thank you. وانبسطت انه شفناكي، و sorry Bye. قطعناكي. Bye bye.